السلام عليكم اصدقاء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيه. Donc اليوم نشوفوا واحد التصحيح ديال الامتحان الجهوي ديال 2024. كنظن انه هذا الامتحان هذا غادي يكون شامل على جميع الدروس اللي هما داخلين في الاطار المرجعي ديال 2024. Donc نبداو على بركة الله مع اول exercice اللي فيه المعادلات والمتراجحات. Donc هذا الامتحان هذا غادي يكون بالفرنسي، ولكن غيكون نفس les questions، soit اللي الناس اللي هما عندهم français، soit الناس اللي عندهم بالعربيه. Donc غادي نحاول نشرح بالفرنسي وبالعربيه تاهم باش كلشي زعما يفهم. Donc نبدا مع اول تمرين. قلنا résoudre les deux équations suivantes. عندنا واحد deux équations، عندنا 3 x ناقص 4 égale 2 x زائد 1. Donc غادي نحاولوا نخرجوا هاد l'équation. واخا اي équation كنا عارفين كنديرو مجهول في طرف، معلوم في طرف. Donc هذا مجهول وهذا مجهول. Donc هذا المجهول هذا محترم بلاصتو، كيبقى 3 x. هذا المجهول هذا كاع ما محترم بلاصتو، donc غنرجعوه موجب، كيرجع كيولي سالب. Donc moins 2 x égale 1، هو 1، 1 محترم بلاصتو، مزيان. Donc ناقص 4 محترم بلاصتها؟ لا. Donc غترجع لعند 1. 4 سالبة ياك، غترجع تولي موجب. OK، 3 x ناقص 2 x égale x. واخا 1 زائد 4 كتساوي 5. Donc x égale 5. Donc ضروري تعمل لي هاد الجملة. Donc la solution de cette équation. Donc la solution de cette équation est 5. نتا نهار الجهوي. Donc اذا حل هذه المعادلة هو 5. صافي، متفقين؟ Donc نمشيو نشوفو المعادلة الثانية. المعادلة الثانية على هذا الشكل: 5 x ناقص 1 كتساوي 3 x زائد 1. واخا 5 x ناقص 1 كتساوي 3 x زائد 1. واخا، donc هنايا كطينا واحد المعادلة على هذا الشكل. هنا كاينه اقواس، هنا ما كاينش اقواس. Donc هنايا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نديرو ازالة الاقواس. واخا باش نحيدو القوس خصنا نديرو النشر. Donc غنديرو développement. Donc غنديرو 5 نضربوها في x عطينا 5 x، ولا نضربو 5 في x بحال هكا، ناقص 5 في 1 كتساوي 3 x زائد 1. ما غادي نديرو لا والو، كتبقى 3 x زائد 1. متفقين؟ Donc 5 في x اللي هي 5 في 5 x ناقص 5 égale 3 x زائد 1. Donc دابا شنو الاخر عملنا؟ حيدنا الاقواس. فاش كنحيدو الاقواس كتولي ساهله، بحال اللي كانت عندنا هنايا في الاول. صافي. Donc هنا نديرو مجهول في طرف، معلوم في طرف. Donc 5 x مجهولة ياك، ماشي 5 x اللي مجهولة، نجيبو لها 3 x تولي ناقص 3 x. صافي، 1 تبقى لنا 1. هاد ناقص 5 غترجع عند 1 تولي زائد 5. واخا 5 x ناقص 3 x، بحال إلا قلتي 5 كيلو ديال البطاطا ناقص 3 كيلو ديال البطاطا غتساوي 2 كيلو ديال البطاطا. صافي، 1 زائد 5 كتساوي 6. Donc هنايا 2 x كتساوي 6. Donc x شحال كتساوي؟ هنا ضرب كيولي قسمة، مزيان. 6 كنديروها هنايا في البسط، وشنو كنديرو في المقام؟ كنديرو في المقام العدد اللي يكون مضروب في x هو 2، مزيان. Donc 6 على 2 شحال هي؟ 3. Donc la solution de cette équation est 3. صافي، متفقين؟ Donc غادي الاخر تقول له زعما بالنسبة للتلاميذ ديال العربية تقول له اذا حل هذه المعادلة هو 3. صافي. Donc ديما نفهم هاد لقد الحل، دير له واحد، دير المهم encadré بحال هكا باش كيكون عندك الجواب مزيان. صافي. Donc ندوزو السؤال الثاني. السؤال الثاني متعلق ب résoudre les deux inéquations suivantes. واخا في الاول خرجنا المعادلات، دابا نخرجوا المتراجحات. غادي نخرجوا هاد deux متراجحات اللي يكونوا هنايا. صافي. واخا donc الرقم هذا كتساوي 1. Donc نمشيو لجوج. جوج شنو عندنا؟ عندنا deux x moins 3. Inférieur ou égal 0. Donc هنايا بالنسبة للمتراجحات, la même principe, في زعما راه نفس المعادلات, نفس المتراجحات حتى هي. كنديرو لها تحويل مجاهيل في طرف ومعاني في طرف, غير بلاص في المعادلات كنديرو égal, اما في المتراجحات كنديرو اصغر من او كتساوي, اولا اصغر قطعا ولا اكبر قطعا, اولا اكبر من او يساوي. صافي, donc deux x, ما كايناش شي مجهول اخر من غير deux x, صافي كتبقى deux x. هاد الرمز هذا كنديروه كما هو. Zéro معلوم, donc غنجيبو له ناقص 3. صافي, donc zéro بلا ما نديروه. Donc نيشان هاد ناقص 3 غنجيبوها لعند zéro, تولي 3. صافي, مزيان. Donc deux x أصغر من 3, donc x أصغر من 3 قسمة 2. علاش؟ حيت الضرب كيتحول قسمة كيف شرحنا هنايا. صافي, اذا ضروري نديرو واحد الجملة. Donc tout les nombres réels, جميع الأعداد الحقيقية, donc tous les nombres réels qui sont inférieurs ou égal à 3 على 2 sont des solutions de cette inéquation. صافي, تقول له donc tous les nombres réels qui sont inférieurs ou égal à 3 sur 2 sont des solutions de cette équation, يعني جميع الأعداد الحقيقية التي أصغر من 3 على 2 فهي حل لهذه المتراجحة. صافي, بالنسبة للناس ديال العربية واضح, كنتمنى يكون هذا الشيء هذا واضح. متفقين؟ Donc صافي, ندوزو للمتراجحة الثانية. Donc عندنا في المتراجحة الثانية, شنو عندنا في المتراجحة الثانية؟ عندنا 3 x زائد 1 أكبر قطعا من 2 x ناقص 1. Donc حتى هادي نديرو لها المجاهيل في طرف والمعالم في طرف. واخا, عندنا هنايا جوج ديال المجاهيل, donc المجهول الأول محترم بلاصتو, المجهول الثاني كاع محترم بلاصتو, نرجعوه محترم بلاصتو. واخا كان موجب غيرجع يولي سالب. مزيان, غادي نخليو نفس الرمز. مزيان, ناقص 1 محترم بلاصتها. مزيان, هاد شنو هادي؟ زائد 1 ياك, موجبة ترجع تولي سالب. برافو. Donc 3 x ناقص 2 x, 3 x ناقص 2 x شحال اللي هي x؟ واخا, أكبر قطعا من ناقص 2. Donc tous les nombres réels qui sont, واخا بلا ما نديرو هاد الجملة باش ما نضيعوش الوقت, à moins 2 sont des solutions de cette inéquation. واضح؟ نتمنى يكون هادشي هذا واضح. واخا, نمشيو دابا للسؤال 3. On considère l'équation suivante. عندنا واحد l'équation x au carré moins x moins 6 égale 0. واخا, قالك vérifier que x ناقص 3 عامل x زائد 2 كتساوي x أس 2 ناقص x ناقص 6. برافو. نمشيو نشوفو 3. قالك شنو قلنا؟ قلنا vérifier. شنو غادي نفيريفيو؟ Vérifier que x moins 3 عامل x زائد 2 égale x أس 2 ناقص x ناقص 6. واخا, نديرو لنا x ناقص 3 عامل x زائد 2 égale x au carré ناقص x ناقص 6. دابا الا كان قال لك هو vérifier, ديما في اي مثلا question قال لك مثلا vérifier بان هادي كتساوي لنا هادي، انت شنو غتعمل؟ يا اما تبدا بهادي وتجبر هادي، او لا تبدا من هادي وتجبر هادي. يعني شنو عندك انت هنا le choix؟ فهمتي كيفاش؟ يعني شنو دابا هي اسهل وحده؟ واخا, دابا حنا الا بدينا من هنا. غنديرو التعميل، والتعميل هذه شوية صعيبه، ولكن الا جينا نمشيو من هنا لهنا نديرو غير ال développement، نديرو غير النشر، صافي، مزيان. donc اسهل طريقه شنو هي؟ شكون اللي سهل؟ واش التعميل ولا النشر؟ بطبيعة الحال النشر، واضح. donc غنشبرو هادي، غادي نحاولو نكالكولوها عاد نجبرو هاد اللعيبة هادي، واخا. donc x ناقص 3 عامل x زائد 2 شحال كتساوي؟ x في x عطينا x au carré، مزيان. x في 2 شحال عطينا؟ عطينا زائد 2 x، مزيان. ناقص 3 في x عطينا ناقص 3 x، وناقص 3 في 2 عطينا ناقص 6، صافي، مزيان. donc x au carré غتبقى x au carré، واخا. زائد 2 x ناقص 3 عطينا ناقص x. علاش؟ حيت 2 x ناقص 3 إذا كان لهما إشارتان مختلفتان نأخذ الإشارة ديال الرقم اللي هو أكبر، اللي عندنا هو 3 هو، ثم نطرح 3 ناقص 2 اللي هي 1، و1 في x اللي هي x، صافي، ناقص 6. وحنا جبرنا بلي هادي كتساوينا هادي، صافي، بحال هكا. donc هاد الامتحان هذا راه هو مهم بزاف، الله اكبر كبيره. donc قلنا هاد الامتحان هذا راه هو مهم بزاف. المهم حاولوا الا ما فهمتوش زعما شي حاجة قولوها لي في التعليقات، واضح. donc نشوفوا مع اخر question في l'exercice 1 b، résoudre l'équation suivante. عندنا l'équation b، قال لك résoudre l'équation، عندنا قال لك l'équation x au carré ناقص x ناقص 6، واخا. شنو عندنا حنايا؟ قلنا شنو؟ قلنا x au carré ناقص x ناقص 6 شنو هي كتساوي؟ déjà في السؤال a قلنا بان هاد x au carré ناقص x ناقص 6 راهي كتساوي هادي. donc راه بحال يعني بحال الا عملتي الحل ديال هاد المعادلة بحال الا عملتي الحل ديال هاد المعادله، صافي. donc بحال. donc حنا باش ما تجيناش دابا صعيبه، علاش؟ حيت x au carré ناقص x ناقص 6 هذه معادلة من الدرجة الثانيه، صافي، ولكن بمجهول واحد، ولكن من الدرجة الثانيه. هذه كاع ما قريتوها في ال cours ديالكم، donc صعيبه. donc هو déjà قال لك في السؤال a بان هاد المعادلة راه هي كتساوي x ناقص 3 عامل x زائد 2، صافي. نحاولوا حتى يسالي الاذان ونرجع معكم. او donc نكملوا. قلنا x au carré ناقص x ناقص 6 égale x ناقص 3 عامل x زائد 2 d'après la question 3 a. Donc واخا، الا كان عندنا هذا كتساوي هذا، وهو قالنا في السؤال باللي زعما résoudre l'équation هادي، راه زعما بحال الا قالنا résoudre هاد l'équation، صافي، حيت هما بجوج بهم كيتساواو، صافي. donc x ناقص 3 x زائد 2، واخا، كتساوي 0. donc هاد المعادلة عندها جوج ديال الأقواس بيناتهم ضرب. donc في هاد النوع ديال المعادلات كيكون عندهم جوج ديال الحلول. شنو هما؟ القوس الاول كتشبرو كديرلو كيساوي 0 وغدير بيناتهم ou، اللي هي او بالعربية. عاوتاني القوس الثاني كتشبرو كديرلو كيساوي 0، صافي. donc x ناقص 3 كتساوي 0. donc x شحال كيساوي؟ 3. او x زائد 2 كتساوي 0. donc x شنو هي تساوي؟ تساوي لنا ناقص 2، صافي. donc غادي تقول له donc l'équation admet deux solutions. ديما كنبداو بالحل اللي هو كبير. دابا هو هنايا شكون اللي كبير؟ واش 3 ولا ناقص 2؟ بطبيعة الحال 3. 3 est moins 2، صافي. donc غتقول له إذا المعادلة تقبل حلين هما 3 وناقص 2، واضح. دابا حنا سالينا التمرين الأول، ندوزو للتمرين الثاني. التمرين الثاني: soit x y deux nombres réels، on considère le système suivant. عندنا واحد système deux x moins plus 3 y égale 5، عندنا x زائد y égale 7. واخا هاد النوع هذا من ديال اي مثلا système، الا بغينا نديرو له الحل ديالو، عندنا جوج ديال الطرق، ياك؟ Donc حنا عندنا دابا ثلاثة ديال الطرق. عندنا طريقه ديال التعويض، عندنا الطريقة ديال التآلفيه الخطيه، واضح؟ عندنا الطريقة ديال المبيان، واخا؟ Donc في الاطار المرجعي ما كايناش الطريقة ديال المبيان، كاينه غير الطريقة ديال التآلفيه الخطيه وكاينه الطريقة ديال التعويض. Donc حنايا خنمشيو بالاطار المرجعي، يعني ما نزيدو حتى زعما من راسنا حتى حاجة من غير الاطار المرجعي، واخا؟ عندنا واحد système، ها هو système 2 x + 3 y égale 5. هنا عندنا x زائد y égale 7. دابا هنا عندنا جوج ديال الطرق، عندنا طريقة ديال التألفية الخطية والطريقة ديال التعويض. دابا أسهل طريقة هي الطريقة ديال التألفية الخطية، واخا؟ شنو كتقولنا الطريقة ديال التألفية الخطية؟ الطريقة ديال التألفية الخطية كنستعملو فيها هاد les coefficients ديال chaque équation، واخا؟ L'équation الاولى عندها coefficient 2، هاد 2 هادي كن نهبطوها هنايا، واخا؟ دابا هاد x هذا اش من عامل عنده؟ المعامل ديالو شنو هو؟ 1. علاش؟ حيت x مضروبة في 1، واخا؟ 1 اللي كاين هنا نطلعو الفوق. انت نهار الجهوي ما نديرش هاد السهوم دابا باش كنشرح بهم، صافي. Donc هنا عملتي 1 وهنا عملتي 2. شوف، وحده فيهم ما دير فيها ناقص، يا اما هادي اولا هادي، اختار اللي بغيتي، صافي. نديرو دابا حنايا هادي، نديرو هادي اللي فيها ناقص، مزيان. دابا هنا اش غنديرو عاوتاني؟ هاد 1 هادي غنضربها في 2 x، عطينا 2 x. هاد 1 هادي غنضربها في 3 y، عطينا زائد 3 y كتساوي. هاد 1 هادي غنضربها في 5، عطينا 5. Donc هاد 1 اللي كدير هنا كضربو في هذا وفي هذا وفي هذا، صافي. داكشي اللي كيخرج لك كديرو ليه هنايا، واضح؟ مزيان. دابا هاد ناقص 2 غنضربوها هنا وهنا وهنا، مزيان، واخا؟ ناقص 2 غنضربها في x، عطينا ناقص 2 x، صافي. ناقص 2 غنضربها في y، عطينا ناقص 2 y. ناقص 2 غنضربها في 7، عطينا ناقص 14، صافي، مزيان. دابا رود معايا هنايا مزيان. دابا هنا شنو كيبانو لك؟ اعداد متقابله، 2 x مع ناقص 2 x، nombres opposés، اعداد متقابله. هنايا شنو هو l'essentiel ولا l'objectif ديال هاد التألفية الخطية؟ فاش كنديرو هاد العوامل، العامل الاول كيطلع الفوق والعامل اللي كاين لتحت زعما اللي كاين الفوق كيولي لتحت، والعامل اللي كاين لتحت كيولي الفوق، كنطيحو زعما كنديرو الضرب، كنطيحو على اعداد متقابله. فاش زعما تحصل على اعداد متقابله كتجمعهم، الجمع ديال الاعداد المتقابله هو 0. Donc ها هو 0 0. غتجمع عاوتاني 3 y، غنجمعوها مع ناقص 2 y، زائد 3 y زائد ناقص 2 y، صافي. 5 غنجمعوها مع ناقص 14، كنديرو الجمع، صافي، مزيان. Donc 3 y ناقص 2 y شحال؟ اللي هي y. 5 ناقص 14 اللي هي شحال؟ Je pense 9، نعم، ناقص 9. Donc خرجنا y كتساوي ناقص 9. غتقول لي استاذ، خرج لك y négatif. Oui، ممكن يخرج négatif. شوف، ممكن يخرج négatif الا كان عندنا غير système، ماشي زعما كان عندنا problème وحنا رجعناه الى système، واضح؟ متفقين معايا في هادي؟ شوف، les solutions ديال اي système ممكن يكون négatif، بشرط انه ما يكونش problème وانتينا غادي تحولوا الى système. الا كان عندنا problème وحولت نتينا اولا نتايا الى système، راه دوك ال x و y ما كيخرجوا لنا négatif، صافي، حيت الحل ديال اي مسالة ما عمره ما كيخرج négatif، كيخرج ديما positif، صافي، مزيان. Donc خرجنا y كتساوي ناقص 9، مزيان. حنا خرجنا y، باقي شنو خصنا؟ باقي خصنا x، واخا؟ دابا هاد y كتساوي ناقص 9 كتمشي كتعوضها في اي معادلة بغيتي، يعني في اي معادلة بغيتي كتعوض y بناقص 9، صافي. Donc هنايا اسهل معادلة خصنا اللي هي تسهل زعما تسهل علينا الوقت هي المعادلة الثانيه. Donc on a x زائد y كتساوي 7. منين جبت هادي؟ ها هي المعادلة هادي اللي كاينه في ال système. مزيان، donc x حنا باغينها، واخا. هاد الاخر y غادي نعوضوه بناقص 9، نديرو ناقص 9 كتساوي 7، صافي. donc x شحال كيساوي؟ x كتساوي 7 ناقص 9 تولي عند 7، تولي زائد 9، donc x كتساوي 16، صافي. Donc le couple كيما كنبداو ب x، x هو 16 ناقص 9 est la solution de ce système، صافي. مزيان، نتمنى يكون هادشي هذا واضح. اسهل طريقه قلنا في اي système هي الطريقة ديال التالفيه الخطيه، واضح. واخا، دابا نمشيو نشوفو واحد problème. شنو كيقولنا problème؟ Pour l'achat de deux livres de mathématiques et trois livres de français, un groupe d'élèves a payé 70 dirhams. واضح. Et pour l'achat de trois livres de mathématiques et trois livres de français, un autre groupe d'élèves a payé 90 dirhams. Vous savez, déterminer le prix d'un seul livre de mathématiques et le prix d'un seul livre de français. واخا، مزيان، نقدروا نديرو هنا واحد ال schéma باش تعرفوا. واخا، هذا groupe واحد، هذا groupe جوج. واخا، groupe الاول شرا شنو شرا؟ شرا deux livres، جوج livres، و واخا deux livres de maths، هنا trois livres de français. Groupe الثاني نفس الشيء، تا هو شرا شنو شرا؟ شرا deux livres de mathématiques وشرا 3 livres ديال ال français. ال groupe الاول، هاد deux livres ديال mathématiques و 3 livres ديال ال français، مشى عند مول المكتبه، شراهم بجوج بيهم، شراهم ب 70 درهم. وهاد الاخر ال groupe الثاني بجوج بيهم شراهم 90 درهم، صافي. هما شراو نفس ال quantité ولكن le prix différent، واضح. مزيان، السؤال كالتالي. السؤال شنو هو؟ Déterminer le prix d'un seul livre mathématique et le prix d'un seul livre de français. قال لك حسب لي الثمن ديال الثمن الواحد ديال الكتاب ديال الرياضيات والثمن الواحد ديال الكتاب ديال ال français، صافي. Donc حنا في اي problème كنشوفو عندنا بزاف ديال المراحل، عندنا اربعة ديال المراحل باش نحلو اي problème. واخا، المرحلة الاولى هي choix de l'inconnue، يعني اختيار المجهول، صافي. واخا، choix de l'inconnue. هاد choix de l'inconnue شنو كنديرو فيه؟ كنديرو فيه المجاهيل. هاد المجاهيل ديال شنو هما طالبين منا في la question، شنو باغيين نحسبو. واخا، هاد la question كتكون من جوج ديال الحوايج. قال لك عطيني le prix ديال livre ديال mathématiques. Donc نتايا شنو غادي الاخر تقول له؟ تقول له بلي انت ما عارفش اصلا الثمن ديال الرياضيات شنو هو. نديرو له مثلا x، soit x le prix de mathématiques. صافي، انت حيدتي عليك الشق الاول من la question. نمشيو عاوتاني الشق الثاني. الشق الثاني شنو كيقول لك؟ Le prix d'un seul de livre de français. ولكن هنايا دير لي x، non، دير لي y، حيت x ديال prix ديال mathématiques، وإلا عملتي لي x هو prix ديال français، non، ما يمكنش، n'est pas logique، واضح. تقول لي soit y le prix de français، صافي. مزيان، انتينا دابا ساليتي لي la première étape. pour résoudre اي problème. واخا، نمشيو la deuxième étape. La deuxième étape شنو هي؟ هي mise en système. معنى mise en système؟ صياغة النظمه. واخا، النظمه ديالنا ملي كتكون من جوج، ال groupe الاول و ال groupe الثاني. مزيان، ال groupe الاول، حنا غنمشيو étape par étape. ال groupe الاول شنو قلنا فيه؟ نرجعوا لل schéma ديالنا. ال schéma ديالنا راه هي مهمة بزاف، صافي. في اي problème الا جاك صعيب دير له واحد ال schéma باش يسهل عليك. مزيان، ال groupe الاول شنو قلنا؟ قلنا راه شرينا جوج كتبه ديال ال maths. مزيان، جوج كتبه ديال ال maths. ال maths شنو هنايا؟ شنو درنا له؟ شمن مجهول درنا في ال maths؟ درنا له x، donc غتقول له جوج x. ولاو عاوتاني شراو، شنو عاوتاني شراو؟ ثلاثة livres ديال français. واخا، français شنو هو؟ y. مزيان، بشحال شراوهم؟ شراوهم ب70 درهم. مزيان، donc جوج x زائد 3 y égale 70. هذه هي la première équation. نشوفو عاوتاني la deuxième équation. La deuxième équation عند ال groupe الثاني، شراو جوج livres ديال mathématiques زائد 3 y égale 90. صافي، هذه هي النظمة ديالنا. Donc هذه هي المرحلة الثانية. نتوما نمشيو نشوفو دابا المرحلة الثالثة. ثالث مرحلة هي شنو هي؟ Résoudre l'équation، résoudre le système، pardon، le système. صافي، نديرو الحل ديال ال système. واخا، قلنا 2x plus 3y égale s 70. Donc هنايا 2x plus 3y égale 90. واخا، مزيان. Donc هنايا الا بغينا نشوفو الطريقه، donc voilà، نديرو كماله. Donc هنايا راه كاينه واحد الخطا هنايا في mise en système. ما كاينش هنايا جوج، هنا راه كاينه ثلاثه. علاش؟ حيت يلاه شفت دابا ال problème هنا، قال لك في ال groupe الثاني شرا ثلاثة ديال livres ديال ال mathématiques et ثلاثة livres ديال ال français. Donc هنايا راه كاينه ثلاثه، صافي. Donc حتى هنا غتكون ثلاثة، صافي. Donc دابا غنديرو في الحل ديال هاد ال système عن طريق الطريقة ديال la combinaison linéaire، او لا بالعربية كتسمى التآلفية الخطية. واخا، donc هاد جوج هادي غادي نهبطوها هنايا، وثلاثة هادي قلنا كنطلعوها، وحده فيها ندير فيها الناقص، اما هادي ولا هادي. صافي، نديرو هادي. مزيان، donc ثلاثة نضربوها بجوج، جوج x عطينا شحال؟ هي 6 x. نكتب بالزرق، زائد ثلاثة ثلاثة اللي هي 9 y égale ثلاثة ثلاثة سبعة، واخا، 200، 3 في 70 كتعطينا 210. مزيان، هنا ناقص جوج نضرب في ثلاثة تعطينا ناقص 6 x، ناقص جوج في ثلاثة اللي هي عاوتاني اللي هي ناقص 6 y égale ناقص جوج في ناقص 180. مزيان، donc هنا حصلنا على أعداد متقابلة، حصلنا على 6 x مع ناقص 6 x كتعطينا 0. واخا، زائد 9 y زائد ناقص 6 y عاوتاني كتساوي 210 زائد ناقص 180. صافي، donc هنا 9 ناقص 6 égale 3، 3 y كتساوي 210 ناقص 180. Donc مزيان، donc 3 y شحال؟ 210 ناقص 180، 0 0 0. Donc هنا 3. واخا، donc 30، واخا، y égale 30 على 3. شحال 30 على 3؟ Y كتساوي لنا 10، صافي. Donc y خرجنا كتساوي لنا 10. Donc حنا بغينا دابا x. X, on remplace y dans chaque équation اللي عندنا تما. On عندنا مثلا، نعوضوها في الاولى، واخا، 2 x زائد 3 y égale 70. مزيان. Donc دابا هاد y اللي كتساوي 10 اللي كاينه هنا غادي نعوضوها ب10، صافي. 2 x زائد 3 في 10 كتساوي 70. 2 x، 2 x زائد 30 كتساوي 70، واخا. Donc 2x égale 70 ناقص 30 égale 40. Donc x égale 40 قسموها على 2، donc x égale 20، صافي. Donc le couple donc بلا ما نديرو le couple حيت باقي لنا l'étape الرابعه اللي هي la vérification. واخا، ممكن نقولوا donc le couple، واخا، le couple 20 10 est la solution de système، صافي. واخا، بقات لنا اخر étape في هاد ال problème هي la vérification، التحقق. شنو غادي نديرو في التحقق؟ واخا، هاد x اللي هي كتساوي 20 غنمشيو نعوضوها في المعادلة. عندنا 2 نضربوها في 20، نزيدو عاوتاني 3 نضربوها في y اللي هي 10، خاص تساوي لنا 70. واخا، 2 في 20 égale 40 زائد 3 في 10 اللي هي 30، بصح خرجتنا 70. مزيان. وغادي تزيد تقول له donc le prix d'un seul livre de mathématiques est 20 et le prix d'un seul livre de français est 10. صافي، هكا غتكون ساليتي نتايا ال problème ديالك، واضح. Donc هذه هي la partie الاولى من هاد الامتحان الجهوي اللي هو مهم بزاف. Donc نتلاقاو في la vidéo الجاي باش نصحو l'exercice 3 ونصحو l'exercice 4.